شكرا للمغرب على هذا الاستقبال الرائع لفريقنا الجزائري اتحاد العاصمة بمدينة أسفي المغربية، وذلك قبل مواجهة الفريق المغربي أولمبيك أسفي في كأس الكونفدرالية الإفريقية. بصراحة استقبال جميل وتاريخي. اللي décida عطى الملعب. انا je défends les supporters تاع مولودية ويشوف بلي c'est sincère خويا. انا ولهذا نشكروا بزاف لاخاطرش هما كاع ال public ils sont là، ils sont amoureux de ce club ويتبعوا. انا شحال المملكة المغربية وصلت لهم كل الامكانيات، ثاني الذهاب ديالهم الى المغرب كان شفنا الاستقبال، كان استقبال رائع. شهدنا حفاوة أكبر في الاستقبال. تنقل نادي اتحاد العاصمة خارج الديار للمشاركة في الجولة الثانية من دور مجموعات كأس الكاف. والله العظيم غير vrai فرحة مغاربة كبيرة وكاع كنا نستناو فيها، وزيد التنظيم هذا الشيء هذا vrai في المستوى. انا نحييه اليوم، نحييه عليه. علاش نحييه؟ اهلا وسهلا اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم كذلك بخير. اتحاد العاصمة الجزائري جاو للمغرب باش يلعبوا مع اتحاد اولمبيك اسفي. جاو هبطوا في كازا ومن بعد مشاو لاسفي. قبل ما غنبداو الموضوع ديال الشغب اللي داروا، موضوع ديال دوك المدلولين اللي استقبلوا دوك المجموعة ديال مشجعين ديال هذوك الاتحاد العاصمه، غادي نهضروا على واحد الصوره، واحد المقطع اللي هو قصير جدا ديال رئيس اتحاد اسفي، اولمبيك اسفي، اللي عطى واحد الصوره. الصراحة انا كنسميها قلب زوين، عرفتي ديك وهذا قلب زوين، هذه هي. عطاه صوره تذكاريه، الصورة كبيرة ديال البرج، عطاها المدرب ولا ما عرفت الرئيس اتحاد العاصمة الجزائري. خلبني الضحكه، مقطع فعلا معبر، برافو. ودابا رئيس اتحاد اسفي، دابا برتي لنا قلبنا. انا بالنسبة ليا والله الا برتي لي قلبي، هذا قلب زوين. خليكم مع هذا بعدا نبداو به عاد نكملوا باقي المقاطع. كبيرة يرفع عاصمة للفريق رقم 27 سعيد سعيد. اولمبيك اساسي اذا متابعينا الكرام، كانت هذه هديه ديال ولاد كريم ديال رئيس اولمبيك اسفي لرئيس اتحاد العاصمة. متابعينا الكرام، بصورة لبرج محمد السادس الذي يعتبر تبارك الله معلمه افريقية، اللهم بارك. قبل ما نهضروا على الشغب اللي داروا، غادي نهضروا على دوك المدلولين اللي عيينا ما نهضروا معاهم. شفنا معظم المشجعين ديال اتحاد العاصمة ولا مع اتحاد الزمر ديال الجزائري اللي جاو لاسفي ترحبوا مزيان، الناس رحبوا بهم. هذا مهم، نحن مملكة مغربية اللي جا كنرحبوا به. ف استقبلوهم شي وحدين في الديور ديالهم. انا بغيت نفهم واش نتوما ضد les hôtels ولا ما فهمتش؟ واش ما عندناش les hôtels، ما عندناش واش غير اللي جا مقرد نتوما كتدخلوه لديوركم؟ زعما شنو؟ علاش زعما كتستقبلوا زعما الجماهير تدخلوهم لديوركم؟ يقدر يديرها شي مشجع جزائري في المغرب، دارها شي واحد لشي مغربي. دويو، ما عرفتوهم شكون هما هادوك، ما عرفتو كيفاش مصيفطين. ما شوفوا اللي وقعت ليه شي حاجة يتحمل مسؤوليته، يدبر راسو. راه هضرنا معاكم وقلنا لكم لا ثقة في عتيقه، وراه شفتوا. ودابا الجزاء اللي جزاؤكم هي الشغب اللي داروا في ال terrain. ما حشمتوش. عرفتي الصراحة والله الا كيفقسوني، حق الله كيفقسوني هذوك. راه اعداء، هذوك راه ماشي شي وحدين، راه استقبلوا كلشي الا هذوك. واش وحدين جايين من التمين، جايين حكا مستقبلين سميتهم باينين الطابله عامرة كولو هذا ناري. شي وحدين تلقاهم ولاد بلادهم ما تيديروش فيهم الخير ولا تيديروها في الاتحاد الجزائري. ناري. المهم خليكم مع المقطع، ماشي مقطع غير صوره، سمحوا لي، ها هي صوره معبرة. المقطع ما لقيتوش، ها هي الصورة اللي فعلا ما حملتهاش، مشمئزه. وهذا هو الراي ديالي الصراحة. ما نتوما مناسبين معاهم، ما تيجيوكم، ما كتعرفوهم، ما تعرفوا اصلا، لا تصلتم غير بان لكم وحدين حليتوا الباب ودخلتوهم. اللي وقع لكم ما تلوموا راسكم. كاع تيستقبل شي وحدين اللي هما ما باغينش الخير لبلادنا، ما عندي ما نقول ليهم. كاين les hôtels عندنا الحمد لله، les hôtels عندنا، اللي عنده الفلوس يجي واللي ما عندوش فلوس يقعد في الزريبه. حنا مالنا؟ واش نتوما خيرية؟ دابا غادي ندوزو للشغب، غنخليكم مع مقاطع صادمه ديال الشغب اللي داروا محرشين. شتي هادو محرشين من الجزائر، والله حتى محرشين بالله. تقولوش ليا، ما تقولوش لي هادو محرشين محرشين ومحرشين. غادي نخليكم بعدا مع واحد المقطع استسمح ديال برافو لهاد الشباب هادو اللي داروا واحد اللافتة فيها المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها. تشوفوا هذا المقطع اللي عجبني وعاد نرجعوا للشغب. تشوفوا معنا الشغب ديال ولاد بيوت طنطن، غتشوفوا معنا خوتي اشنو داروا هاد المشاغبين، اشنو داروا. وبعدا فاش كانوا كياخذوا التذاكر كلهم ملتمين، كلهم سميتو لقاو حرية، حتى حد ما هضر معاهم. جاو البلاد الامن والامان، حرية التعبير في حدوده، يعني داروا اللي بغاو، تساراو، ضحكوا، شجعوا الفريق ديالهم. وهذا هو الجزاء ديالنا ملي دخلوا للملعب، داروا شغب وهرسوا الكراسة وبداو تيضربوا في المغاربة لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تضرب شي شمشان. عسى اخويا قلت فيها اخويا. تضرب شي راه شي شمشان. كره هذه وحشومه هاد الناس يديروا هادشي. شو ما- المملكة المغربية بلاد كره، بلاد النظام والانتظام. الناس هادو جاو اليوم باش يشوهوا السمعة ديال المملكة المغربية. هاد الناس هادو اصلا باش خاصهمش يدخلوا البلاد. هاد الناس ما خاصهمش يدخلوا البلاد. شو على خوافه وما خوافه ودايرين هادشي كامل. هادي ديال ال corner. اي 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 اي. شوف مدرب هو اللي كيفك دابا، معلم صافي معلم. بغاو يخسروا لنا العرس ديالنا، بغاو يخسروا لنا، بغاو يخسروا لنا اليوم العرس ديالنا. بغاو يخسروا لنا العرس ديالنا اليوم. بغاو يخسروا لنا العرس ديالنا حنايا اليوم، ولكن اي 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 اي. شوف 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 شنو كيديروا مع الامن، شوف شنو كيديروا مع الامن، شوف شنو كيديروا مع الامن، شوف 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 شوف. هادو ديما كيبغيو يخسروا لنا اي عرس ديالنا. تنظيم رائع، تنظيم في المستوى، كيبغيو يخسروا لنا داكشي ديالنا. يا خوتنا. والله حافلات على اعلى مستوى. اخيرا وليس اخيرا غتشوفوا معنا مقاطع بنت ديرة يعترف ان العسكر او الكبرانات فيهم مرض السيدة، من افواههم نتكلم. تشوفوا معنا ارتفاع عدد المصابين بمرض السيدة في الجزائر، يعني كلهم تطلاو بالسيده، وهذا الشيء ماشي انا اللي تنقولوا، غادي نخليكم مع مقاطع من افواههم نتكلم. استودعكم الله والى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله. جمجموا ولا تخمموا، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. السلام عليكم. مرض بفقدان المناعة بالسيده، وعندنا ضباط في الجمارك مرض بالسيده، لا حول ولا قوة إلا بالله. وعندنا مسؤولين في مطار هواري بومدين مرض بالسيده. فين غادي؟ فين هو غادي؟ لأنهم كانوا يمارسوا الفاحشة مع واحدة مريضة بالسيدة ماتت في مستشفى القطار ببلواد. واحدة مريضة بالسيدة ماش عارف لا ماتت بالمرض ولا ربي يتفكرها بطريقة أخرى، المهم ماتت في القطار. التحاليل كشفت باللي هذا اللي مات الله يرحمها والله دبر راسها، هذه التحاليل ولا التحقيقات اثبتت انها كانت مع فلان وفلان وفلان وفلان. للاسف الشديد فيهم مسؤولين في الحكومة، فيهم مسؤولين في مطار هواري بومدين، وفيهم ضباط في الجمارك، كلهم يعرفوا هذه اللي ماتت في القطار. ماذا تنتظر؟ وش تستنى انت في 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 في, في مسؤولين في الدولة يمارسوا الفاحشة بطريقة حقيرة؟ هذو ندير فيهم ثقة انا ونخليهم يسيروا شؤون البلاد. نتكلم ونندم. ها عمي تبون، مش حيهديك ربي، مش حيهديك ربي. راي كاينه سيده في قسنطينه حتخلق قسنطينه، كون ما تزربش ازرب عمي تبون قبل ما تخلى وتروح قسنطينه بكل. قسنطينه راهي في خطر، والله يا عمي تبون قسنطينه في خطر. راي كاينه سيده منتشرة، الكلبة الكحله عمي تبون، الكلبة الكحله تاع الزياديه، اهبط للزياديه عمي تبون، ما كانش اللي ما يعرفهاش. عمي تبون دير لها براكه في الصحراء ولا داك، هزها من تما، راهي حتخلي قسنطينه، راهي حتخلص في العباد اللي في قسنطينه. السيدة بدات تنتشر عمي تبون، وانا خايفة على ما راهي لتما. عمي تبون ازرب دير لها حل. الوباء الموجود في الجزائر، الوباء الموجود في الجزائر، الوباء لحد الان راهو في المجتمع خاص، يعني في المجتمع العام population générale، mais on est confronté à une épidémie concentrée، ce qui veut dire l'épidémie راهي متركزه في الفئات الهشه، يعني العاملين الجنس، الرجال الممارسين الجنس مع الرجال، المتعاطين المخدرات بالابر، donc هادو راهم le réservoir في على l'échelle nationale. و la prévalence اللي كانت 0.1 في ال population générale ترجع entre 2 à 10% عند هذه الفئة. Ce qui veut dire maintenant هذاك de dépistage اللي راهو عندنا 60 centres de dépistage en Algérie، اللي ندعموا اكثر من centre de dépistage، اللي le citoyen algérien يعرف هذا le centre de dépistage وين راهو جاي، c'est-à-dire وكاين 60 في الجزائر، donc بين 40 مليون كاين 60، donc نقدر نقول ندعموا ولا يكونوا plus. الوباء الموجود في الجزائر، الوباء.